السلام عليكم البنات حبيباتي، وش راكم؟ لاباس؟ كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح يا ربي. راني جيتكم رجعت لكم عن قريب وجبت لكم معايا وصفة والله قمة. انا خرجت اليوم للبراد والله ضربتني الشمس، كحلت لابو تاعي حالة. قلت نعمل ماسك نشاركه مع حباباتي، لازم نستفادوا الكل. والله ما تندموا عليه، ماسك في القمة ومكونات بسيطة جدا والنتيجة والله تكوني تضوي كي بالله، راك يقولوا تعودي شمعة تضوي وحدك. وعن تجربة وذوك تشوفوا ان شاء الله بعينيكم. نحبكم كامل تكونوا بقوسات كامل زينات، والله ما نخلي عليكم شيء، لازم كامل في الحجر الصحية نهتموا بنفوسنا. يلا البنات، قلت لكم هذا الماسك والله ولا في الأحلام، روعة قلت لكم مكوناته طبيعية 100%، تستفادوا منها، تكون تبييض تلميع وترطيب البشرة وتعطيكم شدك البشرة تشد، ومحاربة للتجاعيد وتقشير وتوحيد لون البشرة، يعني اللي عنده بقع ولا راح توحد لك اللون تاع البشرة. فعلا هو ماسك والله ماسك المعجزة، وبمكونات كما قلت لكم بسيطة جدا موجودة في كل بيت. ننصح كل عروس وكل بنت يعني تهتم بالبشرة تاعها، وبخاصة هذا الماسك راه فعال جدا والنتيجة خيالية تبان لكم من أول تجربة. نروح مباشرة للمكونات. البنات قلت لكم عندي 3 مكونات رئيسية، هي لنا نص كاس تاع ماء راح نحطو لنا في كاسرونة، وعندي لنا 3 ملاعق نفس الكمية كما راكم تشوفوا. أنا عندي الشاي الأخضر ملعقة كبيرة نفس القيس، راح لنا نفركها في يدي، ما نرحيهاش في طحانة ولا مطحانة، ولا راح نفركها بيدي برك نحتاجو هكا. ولا كما راكم تشوفوا تفركيه في اليد هكا باش يتفتت شوية، ما يكونش خلاص مرحي. نضيف الملعقة تاع المايزينا ولا ملعقة نشاء الذرة، وملعقة نعناع ملعقة كبيرة راح نفركها كذلك نفس الشيء. فوالا كم شفتوا كيف دششتو مليح بيدي. لأن خلطنا كامل المكونات مع بعضها حبيباتي، يعني وصفة ماهيش صعيبة عليك، والله سهلة وتعطيكم يعني نتائج رائعة وأسهل منها يعني ما كانش. نخلطوها كامل هكا تتجانس مع بعض، وباش ما يديرناش هذاك النشا كلاكيع ديريكتومون، يعني مباشرة نديوها لفوق النار، نحطوها ونحركو كما تعرفوا النشا مع النار دقيقة يبدأ يعقد معاكم. احنا راح نديرو النار يعني نار خفيفة، ونبقى نحركو باش تتجانس الوصفة وتعطينا يعني قوام، يكون قوام كريمي. وصفة سهلة البنات، تحضروها 5 والنتيجة تاعها ولا في الأحلام، والله ما تندموش عليها. تحسوا بواحد لافريشور في وجهكم، تعطيكم واحد النعومة، لابو تاعكم تولي كي تاع البيبي، وتحارب لكم كامل هذوك التجاعيد، هذوك الاخر الحبوب اللي عندها البنات اللي عندهم حب الشباب. شوفوا لهنا القوام اللي رانا نحوسوا عليه، القوام رانا وصلنا له. شوفوا كيف تحصلنا على قوام كريمي. لأنا راح نعدلكم القوام تاعها كيف يكون ديريكتومون. حنهبطها في صحن صغير، نحطها باش تبرد شوي برك، تكون دافية ما نحتاجهاش سخونة بزاف، ونابليكيوها على الوجه. نحطوها بانسو ولا واش عندكم، ولا تحبي تستعمليها بيدك، ليسونسيال تابليكيها على وجهك. البشرة تاعك لازم تكون نقية مليح، نظفوها من مكياج ولا من الزيوت اللي فيها بالغسول، ولا خاصة إذا كان عندكم صابون دوف،
ونشفوها، ومن بعد حطوا عليها هذا الخليط باش تستفادوا يعني من الوصفة. فوالا انا نابليكيها على يدي. شوفوا كيفاه حنحطوا يعني كمية لا بأس بها، يعني تكون شوية كمية مليحة، ما تكونش رقيقة بزاف، باش نستفادوا من هذيك الخلطة. وهي بطبيعة الحال هذه الخلطة قلت لكم خاصة للوجه، واللي تحب تستعملها على يديها كذلك، اللي قاسوهم حروق شمس ولا تستعملها على يديها. انا استعملت كمية كبيرة، راح نستعملها لوجهي واليدية. لازم نبيضوا رواحنا اليوم ان شاء الله، راح نكونوا كامل عرايس وكامل موردين. نحبكم كامل بقوسات وكامل شابات حبيباتي. والله ما نخبي عليكم سر، هذه الوصفة يعني راهي فعالة فعالة فعالة. هي وصفة يعني يستعملوها اخواننا المغاربة، افيكاس. جربوها وخليوا لي في التعليق اللي ما تستعملها ولا استعملتها ولقات نتيجة يعني مبهرة. ماذا بيا تحط لي تعليق مليح وتقولي النتيجة كي راهي شافتها. لنا البنات شوفوا انا خليت الماسك حتى شاح خلاص على يدي. المايزينا هذيك راهي تشدتك في يدي، شاحت. وهذه هي كي تستعمليها على الوجه راح تجبد لك لابو تاعك وتقلص لك من التجاعيد وتعطيك بياض المايزينا. والشاي يعني عنده فوائد، الشاي الاخضر فوائد لا تعد ولا تحصى. لان انا راح نفركها هكا، ما نغسلش ديريكتومون مباشرة، انا راح نفركها بيدي باش نعمل تقشير للبشرة كما قلت لكم، باش اللي عندها حبوب في الوجه، اللي عندها عندها اماكن داكنة في الوجه، راح تقشر وتنحي لك هذوك السواد اللي راهو في الوجه وتوحد لك لون البشرة تاعك. والله ما تندموا عليها البنات، تشوفوا بنفسكم النتيجة والله رائعة يعني بمكونات بسيطة جدا. وهذه يعني الحاجة المليحة. أنا ما نشتيش لي ماسك اللي معقدين فيهم حوايج بزاف ولازم تخرجي وتشري ويعقدوك أنك تقعدي ما تقولي خلينا نقعد برك ما نديرش. هكاكم شفتوا انا عطيتها وقت، يعني فركت مليح مليح مليح. هكا مام كي تستعمليها على لابو تاع وجهك هكا تفركيها مليح مليح باش تدخل هذيك تتغلغل هذيك الخلطة مليح. كي تقشري هكا يعني قلت لك كل الزوائد راح تتشال. شوفوا بعينكم اللي انا كي غسلت يدي، شوفوا هذاك البياض اللي راني حصلت عليه والنعومة والريحة اللي راهي في الخلطة. من شوفوا اليد اللي كانت يدي الاخرى وشوفوا النتيجة. شوفوا بعينكم هذه اول استعمال، يعني عندي بزاف ما استعملتش الخلطة هذه. لا انا راح نرشو ما ورد على لابو تاعنا اللي عندها ما ورد ولا طونور، يعني نديرو مليح مخصص ليها. وبطبيعة الحال تستعمل كريم تاعها من بعد كي يجف لابو تاعها، تستعمل كريم نيفيا ولا كريم اللي راهي تستعملو مخصص لابو تاعها. والله واش راح نقول لكم نتيجة مبهرة. الخليط عفوا قلت لكم الخلطة الريحة تاعها تهب البنات، وراي تناسب هذه الخلطة تناسب البشرة الحساسة بما فيها من مكونات رائعة. ان شاء الله نقعدوا على تواصل وتتابعوني وعملوا اشتراك ودعم للقناة وفعلوا الجرس باش تشوفوا الوصفات المقبلة. ان شاء الله راح نحط لكم وصفات رائعة. ما تنسوش بارطاجيو لا فيديو البنات ومع اصحاباتكم باش تستفادوا كامل. وان شاء الله هذه الوصفه راح تكون غزاله عليكم، وراح تكونوا كامل غزالات. جربوها ما تندموش. وان شاء الله راح نحط لكم كيراتين كذلك للشعر، ونحط لكم ماسكات كذلك وتقشير، ونحط لكم ماسكات تعملوها الكامل الجسم وتعطير. وعندي افكار كثيره راح تستفادوا منها ان شاء الله. ما عليكم الا البنات انكم تتابعوا القناه وتفعلوا الجرس باش كي نحط فيديو جديد راح يوصلكم ان شاء الله، وتكونوا اول المستفيدين معايا في قناه رياض. الى اللقاء.